لقد رأيت الثقب في سفينتك منذ اليوم الأول للرحلة، ولكنني قررت الإبحار معك ظنا مني بأن الحب يصنع المعجزات. الأمر صعب شبه مستحيل، خصوصا ما حدش بينجح في الزمالك من أول مرة. ضد المنطق مكملين، تتسحب الأرض. ضد المنطق مكملين، قضية إيقاف قيد تلو الأخرى لحد ما بقوا 18. ضد المنطق مكملين بسبب العشوائية، ناس غير مسؤولة، كوادر غير مؤهلة، ناس ما عندهاش ضمير. على مر العصور والأزمنة نواحي إدارية بحتة في الزمالك أدت إلى بداية موسم عصيب بجد على الكل. بفضل ربنا سبحانه وتعالى وبفضل جمهور الزمالك مكمل ومازال في الصورة. الزمالك يمرض ولا يموت. بفضل توفيق ربنا الزمالك صعد لفينال قاري، بطولة قارية تحل كل المشاكل والأزمات. كل المشاكل والأزمات جمهور الزمالك تكاتف بالآلاف وبات على موقع تذكرتي عشان يحجز تذكرة ويروح، ومن كل المحافظات. أنا الزمالك بيخسر بسيناريو دراماتيكي، سيناريو مخيب للأمال ولا في الأحلام، ما يجيش في الأفلام العربي ذهابا وإيابا، ويخسر لقب محزن جدا لجمهور نادي الزمالك العظيم. خسارته كانت قتلت الشغف عند معظم الناس، الكل خلاص فقد الشغف. الجمهور الزمالك صبر كتير واتوعد اكتر، ما بقاش في مجال ولا مكان لاي وعود تاني على الاطلاق. الجمهور تعب، الجمهور عايز فرحه، الجمهور عايز لقب، عايز تتويج. الجمهور لا راح بعد 4 ايام فقط. 4 ايام فقط ملا الاستاد بتيفو عظيم، هو الاعظم في التاريخ بالنسبه لي، اعظم تيفو على مر التاريخ. لاخر نفس وراك يا زمالك، لاخر نفس. الجمهور ده هو صاحب التتويج، هو صاحب اللقب، هو صاحب البطولة ال15 في التاريخ للبطولة الأعرق والأقوى والأفضل في مصر، الدوري المصري. الزمالك بطل بفضل جمهوره بعد توفيق ربنا سبحانه وتعالى. الجمهور ده هو اللي يستحق اللقب، هو اللي يستحق تقول له كلمة مبروك. الزمالك عنده صفقات كتيرة قوي كويسة السنة دي، تحديدا الصفقة الأهم بالنسبة لي عبد الناصر محمد مدير الكرة، الراجل النظيف من جوه. أحب أقول لك باختصار، الزمالك يستحق التتويج عن جدارة واستحقاق، دي مكافأة قليلة قوي للجمهور. النهر لا يغير مجراه والتاريخ لا يغير مساره، والكل لازم يعرف قيمة الزمالك ومقداره. النادي اللي تأسس 1911 تحديدا 5 يناير. المحامي البلجيكي جورج ميرزباخ. 1913 نادي المختلط تحول إلى 1941 إلى نادي الفاروق. 1952 الفارس الأبيض، مدرسة الفن والهندسة، القلعة البيضاء، نادي الزمالك العظيم والعريق. النادي اللي 2002-2003 مع كارلوس روبرتو كابرال حصد 7 ألقاب في موسم واحد، متفوق على برشلونة 2009 6 ألقاب في موسم واحد. النادي اللي بتتجاوز عدد ألقابه في القدم والسلة والطايرة واليد لأكثر من 220 بطولة محلية وقارية. حبه في قلبي يا ناس ما له نهاية، لأن 1911 كانت البداية. مليار مبروك من الأعماق لجمهور نادي الزمالك العظيم في المقام الأول والأخير. دمتم في أمان الله.